حق الجوهرة. الله. وحق جعفر الطيار طار في الجنة. احنا العقارب تاكلنا بالاخرة. الله اكبر. اي هذا فينا الحكي، هاي السيئة الحسنة. من خلى البشر يضحك وخلان. وخلان. وخلاني. ليش هيك وخله؟ جتني البنية صفنت علي وتضحك علي. الله. ليش هيك؟ حلو استاذ، عيونك حلوات. حلوات حلوات البنيات من مرقن علي. خاف. ليش تعض لسانك؟ بيك دودة؟ مو دودة بيه. عصبية. عصبية. شو برد اسوي العصبية. قبل دي وضربني، هسه خاف، خوف الله هذا. العقل جوهر، العقل هذا، العقل بمخ ودم وخيوط. هسه انت تفكر بعقل؟ العقل. العقل جوهر. المنطق. المنطق. ألف التحية، وش اسمه؟ مصطفى ونبيل. مصطفى ونبيل وابو كرار، من شو اسمه؟ مرتضى. ومرتضى وذاك الولد اللي يقرأ، وعلاوي. إيه. ها؟ وألف تحية للعراقي الأسدي البابلي. الله، الحضاري. الحضاري. إيه. بعد عيد ألف تحية. ألف تحية، شو اسمه هذا الولد؟ مرتضى. مرتضى. ومصطفى. ومصطفى، أنا ما أدري ما ننسى إلا نوبان. ونبيل. ونبيل إبراهيم وذاك. علاوي. وعلاوي. الله. الله أكبر. مع تحيات الستار. بارك الله فيك. تقول يلا مع مع تحياتهم ستار. مراسلكم. في منطقة الفضائية. تشول بالتشول. مراسلكم من التشول. التشول. أربعة. إيه. أشرلو. أراو. الله أكبر. هيك دور يصير هجوم. إيه، دور احكي بالانجليزي هسه. وش كلمة؟ إيه. قبله اخر اللقاء. خلنا نذبح ذات. ذبح ذات. ستار هسه منين جايب؟ اهلي. امك ما تعطيك؟ شو تطير ميتة على الفلوس. لا. ميتة على الفلوس تجيب العروش. بس شو اسمها؟ على فاطمة الزهراء، يا زهراء. شو اسمها فاطمة الزهراء؟ الزهراء. شو اسمها يا امك؟ بالعباس فطيم بنت شوي آل غالي آل واوي كلهم راحوا بالتراب صاروا رموا. اي بس شيبت مع الاسف. مو طيب. تحبها انت تحبها. بس اخاف من مركل يرد اخاف يعاقبني غاد. لا ابوك شو اسمه؟ ها ابوي جبار. جبار حسين فجر، شرب لحبه ابوه وانفجر. وانفجر.